فوالا شفنا في الاول قلنا في الاول اللي تيدخل بارتيسيباسيون. دابا ان شاء الله بي لي زاكسيون باش نفرقوا بيناتهم. لي زاكسيون شنو هما ديفينيسيون؟ سو سون دي تيتر اكيز بور اتر غاردي دورابلومون. كيفاش هاد انهم هاد لي زاكسيون تشريهم لونتربريز على باش تخليهم عندها غاردي بور غاردي دورابلومون. باش اننا نفرقوا بيناتهم قلنا بالنسبه لتيتر دي بارتيسيباسيون كاينين دي نوسيون اللي تنفرقوا بيناتهم. دابا خصنا نعرفوا عاوتاني نفهموا باش نعرفوا نفرقوا بين تيتر دو بارتيسيباسيون ولي زاكسيون. بالنسبه لي زاكسيون كاينه فيما نشوف هاد غاردي ان لونتربريز شرات هاد لي زاكسيون بور غاردي دورابلومون، تنعرف بلا تتهضر على لي زاكسيون ولا نلقى كونسيرفي دورابلومون. صافي سوا غاردي دورابلومون ولا كونسيرفي دورابلومون، يعني راه تنهضر على لي زاكسيون وما تنهضرش على لي تيب. صافي مزيان. دابا الحاله الثانيه اللي غادي نشوفوا هو اننا كيفاش اننا نديروا لهم اونجسترومون في الطابلو. ياك هذا الموديل جورنال، يعني اي كا عندنا فيها لي زاكسيون قالنا عطاونا اونجسترومون كونطابل كيفاش غادي يكون الحاله ديالو. انا درون اون جينيرال ديك الساعه نديرو اكزيرسيس ويكون عندنا الامور نديرو التطبيق ديالها. عندنا لي زاكسيون كيفاش نديرو نحسبوهم؟ هما النومبر داكسيون نضربها في البري داشا بلوس، هنا راه كاينه بلوس زائد، يعني تنزيد بلوس نومبر داكسيون نضربها في في ان ا نضربها في البورسونتاج دو بارشي نون ليبيري. نومبر داكسيون تيكون معطينا بري داشا تيكون معطينا بلوس نومبر داكسيون ديجا تيكون معطينا لا في ان ا دوني تيكون معطينا ولا بورسونتاج بارتي نون ليبيري حتى هو تنعرف انني نهزو من ليكزيرسيس. الحاجه الثانيه هو سيرفيس بونكار. سيرفيس بونكار هادشي كامل نهضروا عليه في الديبي دابا. سيرفيس بونكار حتى هي دوني تيكون معطيه ليا في ليكزيرسيس. الحاله الثالثه هي ليطاب دي فيا ريكوبيرابل، حتى هي دوني تيكون عندنا في ليكزيرسيس. دونك في الديبي هذا اللي تيكون عندنا في ليكزيرسيس. دابا نجيو للكريدي. عندنا ديت دو فينونسمون ديفيرس تيكون هذا في الكريدي. كيفاش نديرو نحسبوا هاد ديت دو فينونسمون ديفيرس؟ هو النومبر داكسيون نضربها في لا في ان ا نضربها يعني لا فالور نومينال مضروبه في البورسونتاج دو بارتي نون ليبيرال. هادشي كامل تنخرجو من ليكزيرسيس. الا انا باش ندير واحد الاشاره باش ما ندوش عليها، دي دو فينونسمون ديفيرس تساوي لنا هاد لا بارتي الثانيه ديال لي زاكسيون. الا جيتو تشوفوا الا قارنتوها تلقاها تتساوي لنا لا بارتي الثانيه. صافي وخلاص اللي موراها هي لا بونك داير لنا لو ريست. نشرح علاش درت لو ريست. باش انا نلقى لا بونك شنو تندير؟ تنجمع الطوطال ديال هاد لي 3 كونط تندير ناقص دي دو فينونسمون تيخرج لي لا بونك. دابا انا عطيت كيفاش انا لي فورمولي تيكونوا. دونك ملي نجيو ان شاء الله ليكزيرسيس غيبان لنا كل حاجه غتبان لنا الوظيفه ديالها. صافي دابا ان شاء الله غادي ندوزو ليكزيرسيس ديريكتوم. ليكزيرسيس اللي قلنا هو هذا. عندنا اون انتربريز اكيز 1000 اكسيون بور غاردي دورابلومون. عقلوا على القضيه ديال هاد النوسيون دو غاردي دورابلومون. هي اللي علاش تنقولها؟ حيت ملي نلقاو تيدير زيكزيرسيس هكا فيهم بزاف فيهم لي كا بزاف باش نعرف فوقاش نفرق بين انا اللي تنهضر في تنخدم على لي زاكسيون ماشي لي تي بي. دابا لي تي بي سالينا معاهم مزيان. pour garder durablement pour une valeur de 100 درهم لاكسيون، يعني شرات لونتربريز 1000 اكسيون 100 درهم لاكسيون. لا فالور نومينال عندنا 50 درهم. 50 درهم ليبيري هنايا ليبيري دو 1 على 2 لا موتي. صافي كوميسيون بونكار هي 2000 درهم اور تاكس والتي في 10%. صافي لا كيستيون شنو هي؟ اونجستري لوبيراسيون دو لو جورنال دو لونتربريز. يعني هادشي اللي عندنا غادي نديرو الجورنال اللي هضرنا عليه قبيله. خصنا نديرو لابليكاسيون ديالو. دابا غنمشيو دقه باش نفهمو كيفاش اننا كل حاجه نحطوها بلاصه مزيان. عندنا اول حاجه عندنا النومبر داكسيون نضربوها في البري داشا. ياك نومبر داكسيون اللي هو 1000 درهم نضربوها في البري داشا اللي هو 100 درهم. صافي عندنا شنو قلنا 1000 اكسيون نضربها فاش في البري داشا. البري داشا هو 100 درهم. 100 درهم نكتب لهم واحد اخر باش تبان. فوالا شنو قلنا 1000 اكسيون ها هي 1000 اكسيون نضربها في البري داشا. البري داشا عندنا هو 100 درهم. ها هي 100 درهم. عندنا بلوس ياك بلوس نومبر داكسيون اللي هي 1000 نضربها لا فالور نومينال. لا فالور نومينال هي دوني عندنا 50 درهم. 50 درهم نضربها في البارتي بورسونتاج بارتي نون ليبيرال. كيفاش نخرجها هذه؟ كما قلنا في ليكزيرسيس كاملين
عندنا ليبيري دو 1 على 2، هذه لا ليبيراسيون يعني بارتي ليبيري هي 1 على 2. دونك بارتي نون ليبيري هي الكمال باش تعطيني انني ليبيري توتالمون يعني 1 على 2 تبقى لي عطيت النص شحال يبقى لي النص. دونك مضروبه 1 على 2 صافي. ديك الساعه تنحسب ليكريتور ديالي تنحسب لي مونطو ديالي كيما كان. دونك واضحه نومبر داكسيون في البري داشا اللي هي نومبر داكسيون هي 1000 ضرب في البري داشا اللي هي 100 درهم، قالوا لنا شراوهم 100 درهم بلس نومبر داكسيون اللي هي 1000 درهم 1000 اكسيون. فاش نضروبها في لا فالور نومينال، الفالور نومينال هي 50 درهم، نضروبها في البورسونتاج بارتي نون ليبيري. هذه البارتي ليبيري ياك بارتي ليبيري. دونك المقابل ديالها لا ليبيرينا النص عطينا النص، دونك يبقى ليا النص. دونك البارتي لا بارتي نون ليبيري اللي هي 1 على 2. باش تنجمع البارتي نون ليبيري مع البارتي ليبيري تيعطيونا توتالمون، يعني تنعطينا التوتاليتي ديال هاد لي زاكسيون. صافي واضحه. ندوزو السيرفيس بونكير. السيرفيس بونكير شحال عندنا فيه؟ قالوا لنا ها هي كوميسيون بونكير 2000 درهم. 2000 درهم ها هي نكتب 2000 درهم هنا واضحه ياك. عندنا ليطا دي فيا ريكوبيرابل عندنا 10%. كي ندير نحسب هاد 10% كيما قلنا تنقبض 2000 ديال لا كوميسيون بونكير تنضربها في 10 تنقسمها على 100 تنضربها في 10% تيخرج ليا البرومون. صافي. دابا شنو بقى ليا؟ هادو في الديبي تيتكتبوا صافي، هادو في الديبي يعني في الجهه ديال لومبلوا. دابا ندوزو للكريدي، الجهه ديال الكريدي اللي فيها الديت دو فينونسمون ديفيرس وفيها لا بونك. كيما العاده غادي نديرو لابليكاسيون التطبيق ديالنا. هذا نومبر داكسيون اللي هو قلنا 1000 ها هي 1000 فاش نضروبها فالور نومينال اللي هي 50 ضروبها بورسونتاج بارتي نون ليبيري اللي هي 1 على 2 صافي. وتنحسبو هادي ديت دو فينونسمون ديفيرس. دابا لو غيست كيفاش ندير نحسب هاد لو غيست هذا؟ كما قلنا العاده اللي كنت تقول لنا ان لي زومبلوا ولا هاد لومبلوا البلاصه ديال لاكتيف ديما تتساوي لنا شنو الباسي. دونك شنو اللي ندير؟ نجمع البورسونتاج ديال لاكسيون يعني المونطو ديال لاكسيون مع المونطو ديال السيرفيس بونكير مع المونطو ديال ليطا دي ريكوبيرابل نجمعو. شنو غادي ندير له؟ غنقص منه ديت دو فينونسمون ديفير. الا نقصتو غتخرج ليا لا بونك صافي. دونك واضحه. دونك غادي نعطي لي بورسونتاج دابا اللي عندنا هنايا. قلنا دابا غنحطو لي بورسونتاج ديال كل حاجه بلاصه. لي زاكسيون الا جينا نحسبو غتخرج لنا 125000. بالنسبه للسيرفيس بونكير غتخرج لنا 2000 وبالنسبه لي طاطي فيا ريكوبيرابل غتخرج لنا 200. قلنا هاد لاكتيف باش ديناهم كاملين شنو نديرو لهم؟ نشدوهم ونحسبوهم الطوطال ديالهم ونخليهم مزيان. ندوزو ديت دو فينونسمون ديفيرس اللي حسبناه غتخرج لنا قلنا 1050 في 1 على 2 اللي هي تساوي لنا 25000. الا شدينا هاد الطوطال ديال هادو دي فلاكشيب ناقص ديت دو فينونسمون ديفيرس تخرج لنا لا بونك صافي. غتخرج لنا 122200 صافي. و اوبليجي هاد الباسيف خصو يساوي لاكتيف صافي، ولا لومبلوا خصهم يساويو لنا الرصوص. تنظن واقيلا ان شاء الله هادشي راه واضح يعني ما كاينش فيه شي اشكال كبير. تيبقى لنا غير تخدموا هكا لي زيكزارسيس هما اللي تيزيدو يوضحوا لنا هكا الامور ان شاء الله. دابا شنو شفنا الاكبيره، شفنا لي تي بي وشفنا في هادو لي زاكسيون. دابا ان شاء الله من بعد هذا الفيديو هذا غادي ندخلوا ان شاء الله ديريكتومون اننا نشوفوا لي تي في بي اللي هما تيدخلوا بلاصمون اللي تيدخلوا اون فالور دو بلاصه. ان شاء الله غادي يكون مور هاد ليكزارسيس هذا.